السلام عليكم الغزالات ديالي. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. جمعة مباركة. وخا هاد الفيديو غادي ينزل غد ليه ان شاء الله. اليوم غادي نبقاو مع واحد الروتين ديالي اليومي اللي غادي ندير فيه طبعا كسكس. نهار الجمعة ما كيحلى الا بكسكس، واخا حنايا غير جوج ديال الناس، ولكن لابد هذاك الكسكس فوق الطبلة. وغادي نمشي نجمع واحد الروينه اخرى في بلاكار ديالي، فكله كان باقي مرون ما بين الحوايج ديال الصيف والحوايج ديال الشتوى. فانا غادي نمشي ونطويهم ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونعزل الصيف حوايج الصيف ونعزل حوايج الشتوى. فخليكم معايا، كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله. بالنسبه للكسكس فانا كندير الحمات، كديروا له الحمات ولا بدجاج. ديروا الحمات، درت انا هنايا شويه ديال اللحم، واحد تقريبا 400 غرام، يعني نص كيلو قل واحد شويه بالنسبه لدو بيرسون، جوج ديال الناس. قرت عليهم واحد البصله كبيره، جوج مطيشات، كتقدروا ديروا اكثر على حسب الذوق. ودرت معاهم سكينجبير، كنوفوا شويه في التبزيره لان كتكون عندنا فيه مرقه. كندير سكينجبير، كندير البزار، كندير الملحه، وكندير الخرقوم، وكنشحر مزيان، وكندير معاهم من الاول حمص. عندي الحمص مفزق في الفريغو، غادي نجبدو غادي نديرو معاهم، وغادي نشحر كلشي مزيان، وغادي نبلل، غادي نقي الخضره، وغادي نضيفها. الخضره هي كتبقى اختياريه على حسب الناس شنو كيبغيو في الخضره ديال الكسكسو. والخضره الكسكسو راها معروفه. وبطبيعه الحال كندير الزيت، ندير شويه زيت المائده، وتندير شويه زيت زيتون، كندير شويه ديال زيت الزيتون كما قلنا. ها هو دابا الخليط ديالي كلشي كيتشحر هنايا، غير غادي يبدا غير غيتشحر ليا مزيان. غادي ندير عليه الماء ونبقى نقي الخضره، نضيف الخضره. انا في الخضره كندير درت خيزو، درت القريعه خضراء، درت الدنجال، ودرت الفيته. الوغ في الاول انايا كنرمي اون فوا كنبلل التشحيره ديالي الاولى، وكنقي الخضره، كنلوح في المره الاولى، كنلوح الخيزو، كنلوح الفيته، كنلوح الدنجال، وكنلوح المكور. الخضره اللي كتاخد شويه طياب. عاد كندير كسكسو بعد ما كنكون بسبستو شويه بالزيت العود، ودرت ليه الماء ونشف، كنديرو في الكسكس وكنديرو على القدره. وقبلوا عليا على هاد القديره، راه عطاتها ليا غير ماما، كنقضي بها حاليا حيت باقا في داري ما عنديش بزاف ديال الماعن. فماما عطاتها ليا نقضي بها، الله يخلف عليها. وناتوندون شي قديره ان شاء الله الرحمن الرحيم. الوغ بعد ما كنرد كسكسو كنخليه يطيب الفوره الاولى، والفوره الثانيه كنعاودو نفس الشيء. الكسكسو كنديروا ليه الزيت، شويه ديال الزويته، الماء، الملحه، كنخليوه حتى ينشف، وكنضيفوا الخضره الاخرى اللي بقات اللي هي قريعه خضراء، قريعه حمراء، قبطه ديال القزبور والمعدنوس، وشويه ديال السمن كنضيفوه كذلك صافي. وكنردوا الفوره الثانيه، وهكا كيولي عندنا الكسكسو ديالنا واجد بالصحه والراحه. وقبلوا عليا راه شويه كيبان لكم اللون ديالو ابيض، راه غير حيت قاد ليا الزعفران. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا عندي واحد الروينه جامي فكها ليا. حيت كاع هذوك الحوايج اللي عندي في البلاكار باش نعزلهم، باقي ما عزلتهمش. نحيد ديال البرد نديرهم فواحد الجهه، ونحيد هذوك ديال الصيف نديرهم في واحد الجهه. انا ديما كنعزل
بحال لي جوب كنعزلهم بوحدهم، بحال هادو بيجامات. هادي حتى هي بيجاما. كاع هاد البيجامات كنعزلهم بوحدهم، باقي شويه مطويين. داكشي اللي مطوي كنحيدو هكاك مطوي باش ما نضيعش فيه الوقت. الوغ هادو هنا هادو كلهم هاد التريكوات ديال البرد غادي نحيدهم، غادي ندير لهم واحد لابارتي ديالهم، نحيدهم كاملين وغنديرهم فواحد الجهه نعزلهم. يعني الله العام الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي بزاف ديال الغوز حوايج، هذا هي الغوز. جبت جوطيه لا بليبار ديال الحوايج، تقريبا كاع حوايجي كنطويهم. كنت ما عنديش كنعلقهم، عندي غير واحد لابارتي في البلاكار كنعلق فيها غير زعما داكشي اللي فريمون كيتكمش. سينو حاجه اللي ما كتكمش كنطويها. فوالا نبقى كنجبد وكنشوف. هادي واحد لاغوب كرهتش نعلقها، ما عنديش البلاصه فين نعلقها. صافي غنكمل هادشي كامل. بحال هادو تريكوات ديال الخروج ديالي، هادو ديال الصيف تما تنعزلهم كاملين، وتا هما ما كرهتش نعلقهم. مي جي با ديسباس، ولكن ما عنديش البلاصه. انا ديما كنخلي فريمون الحوايج اللي كنلبس هما اللي كنخلي. شي حاجه اخرى بقات عندي اكثر من عام في البلاكار ما تقاستش، هوب كنصيفطوها. هادي جو بونس هي حتى هي غنديرها تصبن، بالها واحد شويه ان بو دو فوندو تاعنا، يعني لابساها واحد المره كيفي غنحيدها.
الو فوالا البنات، اخيرا كملت الطي ديال الحوايج. جمعت تقريبا كل حاجه بوحدها. جمعت لي بيجاما ديال البرد هنايا، هادو السراوله خفاف اللي كان لبس بحال هكا تقديه خفيفه ولا شي حاجه دغيانه. هادو تا هما لي او اللي كنخرج فيهم، هادو كلهم تا هما دي تريكو ديال البرد. ها هما التريكو ديال البرد غادي يكون بوحدو. هادو لي جينز ولي بونطالون اللي كنلبس هادو غيبقاو كلهم مجموعين. هنايا لي بيجاما ديال الصيف، شوفوا الفرق بين البيجاما ديال البرد ولي بيجاما ديال الصيف. هادو ديال الصيف جمعتهم هنايا، وهنا كاينين غير لي روب و لي جوب، لي روب و لي جوب. وعندي كنسخف ما طيت هادشي كامل حتى فريمون سخفت. كاينه الشميشه حراره كاينه ما في مراكش الحمد لله. الوغ كاينه شي حاجه اللي انا معلقاها فوالا بلاكار ثاني. بالكم هادشي شويه مدربز، ولكن راه هادشي اللي عطا الله. هذه هي هذا هو البلاكار اللي عندي، هو هذا غير صغير. الوغ هنايا معلقه تقريبا كلشي. كاين هنايا لي مونطو ديال البرد، هادشي كلشي تلبسو في البرد. وباش نستغل شويه المساحه دي فوا كندير جوج د الحوايج في واحد هكا، كندير اللبسه كامله كنصاوبها وكنخشيها مقاده باش ما نديرش بزاف ديال لي سانتر. تندير جوج حوايج في حاجه وحده. هذه حتى هي ديما كتلقاوني دايره جوج حاجات في حاجه، جوج لا بلوبار. هنايا مع عندي الضيق شويه، واخا هاد لي شوميز كنعلقهم فضروري كيتكمشوا، لابد كنعاود نصلحهم قبل ما نلبسهم. فوالا. والفوق راه كندير غير الفوطات الفوق. وعندي هذه اللي كتعجبني بزاف، واحد الخنيشه كنديروا فيها الخزامه والقرنفل. هذه كاع لي بلاكار ديالي عندي فيهم هادو في حوايجي، خزامه مع القرنفل كنديرهم هنا وتنديرهم الا شفتوا هذه راه غافيه، كنديرهم في الغافيه باش هذيك الريحه كتخرج من هاد التقيبات. هاد لي بوشيط انا اللي كنت صاوبتهم، كنت شريت الغافيه، شريت الغيبون هادشي وقديتهم هكا كيكونوا ديكوري شويه، وكنديرهم في البلاكار. ريحتهم غزاله ريحه القرنفل وريحه الخزامه فريمون غزاله. ملي كتحلي البلاكار كتشمي ديك الريحه غزاله. كندير كل بلاصه كندير فيها جوج ديال البوشيطات ولا اكثر. هادو شي حوايج تا هما ديالي باش ما يخسروش ليا داكشي، كندير لهم دي بوشيط خاصين سواء بالسنسله سواء بليلاستيك. صافي فوالا. دابا بقى ليا غير نستف هاد الحويجات. ها هو البلاكار هو هنايا. بقى عندي هنايا غير واحد لي بونطالون ديال تحت، اون فات هما غير سراول ديال تحت حطاهم هنا. بقى ليا غير هادشي نستفو وصافي. انا هنا فيت في درت داكشي في هذاك ليطاجير الاخر، درت فيه الحوايج ديال البرد لهيه باش نستغلوا المساحات الناس اللي عندهم الضيق بحالنا. الوغ خشيت كاع هذوك لي تريكو اللي ما غاديش نحتاج، ومع عندي البلاكار عريض هذا القدام ديالو حطيت فيه بحال هكا، حطيت هاد لي بيجاما اللي كنحتاج تاع الصيف، وحطيت حداه لي جوب. والفوق حتى داكشي البراتيك اللي كنهز دو جور شاك جور، كل نهار الحاجه اللي كنحتاجها هما لي بونطالون وهاد لي او هاد الفوق ديالهم درتهم هنا. مالي بيجاما فانا درتهم الفوق، حشيت الفوطات خشيت كاع لي بيجاما ديالي ديال البرد ما غنحتاجهمش. سي بون فوالا. اي فوالا
صافي. بالنسبه للكسكس هنايا انا كنعاود ليه الفرات الثانيه، كندير ليه غير 2 فرات. دابا غادي ندير معاه شويه ديال المليحه، وغادي نعاود ندير ليه شويه ديال الماء ونخليه حتى ينشف، غنعاود نردو الفرة الثانيه. وبالنسبه لهاد المرحله انا لحت في القدره، لحت فيها القرعه حمراء والقرعه خضراء واحد قزبور ومعدنوس مربطين وشويه السمن.